تعال اقول لك على معلومة. الكلمة دي نطقها يات. يات. on a yacht يعني على اليخت. on a yacht. I am on the yacht. I am on the yacht يعني أنا على اليخت. أهم حاجة معانا on. on a yacht. yacht مش يخت. فرجهم بقى على المنظر الجميل. بس كده، يلا تعالى لي بقى خلاص عشان نقفل الفيديو. سلام.